طبعا احنا ده الجزء الثاني لزراعة الفلفل. طبعا التربة دي لها فيديو تاني قديم، اللي انا قلت لك ازاي ان انت تقدر تعمل تربة دي جيدة للصرف ومليانة بالعناصر الغذائية علشان تقدر تزرع فيها الفلفل. ان شاء الله اسيب لك الرابط في التعليق المثبت. طبعا ما تبصوش الى الاماكن اللي انا بصور فيها، ده طبعا كان وقت الظهرية، يعني كانت اشعة الشمس رهيبة فانا ما قدرتش اصور فوق السطح، فانا نزلت تحت في الضلة وبديت اني اصور بالشكل اللي انتم شايفين ده. وبعد كده دي التربة اللي احنا لسه مخلطينها ولسه معلمين مركبين التربة دي مع بعضينا دلوقتي. طبعا احنا هنا بنبدأ نخلط التربة في بعضيها تاني برضو، بنبدأ نجيب القصيص بتاعنا وبنبدأ نظبط التربة. صلى على النبي، ما تنساش تصلي على النبي اهم حاجة، وتشترك في القناة فرضا وليس امر، وتصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وتعمل لايك للفيديو علشان يوصلك كل جديد. وهنا كده بنبدأ نجيب قرن الفلفل، بس اهم حاجة يكون قرن الفلفل يكون مستوي واخد حقه في الشجرة علشان يعني ينبت معانا. بنفس الطريقة دي تقدر تزرع جميع الخضروات. وبالشكل ده كده بنبدأ نفرك البذور على سطح التربة. طب دي انسب طريقة. طبعا هقول لك على معلومة مهمة جدا لازم تنفذها في الزراعة فوق سطح بيتك في الشتلة اللي انتم شايفينها دي. وبالشكل ده كده بنبدأ ان احنا نحط شوية تربة على سطح القصيص، يعني بنبدأ نعبي التربة عشان نغطي البذور بتاعتنا، يعني حاجة بسيطة بالشكل ده كده. وبعد كده بنجيب المية، يعني نحاول كده نرش رشة خفيفة روية بسيطة علشان ما يصيرش عفن إلى البذور بالشكل ده كده. بعد كده التربة بتبدأ تشرب ميتها. طيب، تاني أهم معلومة دي وآخر معلومة، إنك بتبدأ تسيبها في مكان يكون ظل، ما يكونش معرض إلى الشمس نهائي، علشان الشمس بتبدأ تحرق الجذور وبتبدأ تحرق البذور قبل الإنبات كمان. يعني تحاول إنك تسيبها في مكان يكون ظل. والسلام عليكم ورحمة الله.